صحيح وقت عندنا match amical باش نلعبوه يظهر لي مع السودان. الحقيقة كانت صدمه، لانه احنا سمعنا معناها في النهار، معناها وقتها كنا مقايلين، عندنا séance d'entraînement العشيه، معناها كنا مقايلين، جا البوسعايدي معناها هو اللي سمع الاولاني وجاب الاخبار. الحقيقة كانت choc بالنسبة للناس الكل، حتى الناس ما تعرفوش راهو معناها تعاطف كبير، الله يرحمه. معناها الحقيقة الذكرى سيئه، لكن خلى محبة الناس اللي ما تتشريش بالفلوس. لسعد انسانيا ساعة شخص باهي، نحينا ساعة من الكوره، كانسان كشخص يعاون الناس الكل، يقف مع الناس الكل. انا كي جيت نتذكر ما JSK معناها صغير وما نعرفوش، معناها مش فرد époque، معناها الحقيقة كان ديما موجود بالكلمة الباهيه، كان ديما يدز القدام، كان positif في ال groupe. نذكر حتى كيف كيف من بعد كي تضرب عمل double fracture، معناها كان موجود وكان متواجد. انسان رباح، انسان يلعب لاصحابه، الحقيقة يلعب ب l'équipe نتاعو، يحب برشا النادي الافريقي، عطاه برشا النادي الافريقي. الحقيقة الملاعبيه اللي بالتينه هذيك وبال qualité هذيك معناها صعيب برشا تلقاهم في وقت.